شركة جيزة للغزل والنسيج شركة رائدة قائمة بذاتها، توتال فيرتيكال كومباني. احنا عندنا كل السبلاي تشين موجود في مكان واحد، بداية من الغزل السبيننج حتى ريدي ميد جارمنت. كل المجالات موجودة في مكان واحد، او كل الايتمز موجودة في مجال واحد. فده بيدينا دعم قوي وبيدينا قوة، بحيث ان احنا يبقى عندنا كل الفرايتيز اللي موجودة في المجال. احنا بيدينا قوة استراتيجية بحيث ان انا ابقى عندي كل السبلاي تشين موجود في مكان واحد. فده بيبقى بالنسبة لي قدرة تنافسية في الأسعار، قدرة تنافسية في الليد تايم، فبقدر أشحن لأوروبا وأشحن لأمريكا في ليد تايم قليل جدا، خصوصا لما أتعامل مع عملاء من أوروبا زي اندتكس جروب مثلا لبرشكا وبرشكا وزارا ماسيمو دوتي ليفتز. كل البراندات اللي موجودة في اندتكس جروب دايما يتطلبوا ليد تايم قليل جدا. فأنا مع الفيرتيكاليتي اللي موجودة في الشركة بقدر أوفي كل المتطلبات دي من ليد تايم يكون سريع جدا. أنا ممكن أشحن الأوردر مجرد ما أمضي الكونتراكت في خلال 5-6 أسابيع، وده من خلال الفيرتيكاليتي اللي موجودة عندي، لأن أنا موجود كل السبلاي تشين موجود في مكان واحد، فمش محتاج إن أنا أجيب أي أيتم من مكان مختلف. فده بيديني قوة تنافسية في الأسعار، بيديني قوة تنافسية في الليد تايم اللي أنا أقدر أشحن كل المنتجات. الحمد لله الشركة بتتعامل مع أكتر من 20 عميل، من ضمنهم عملاء مشهورين جدا لبراندات عالمية زي تومي هيلفيجر وكيلفين كلاين ولاكوست ميسيس اولد نيفي. كل البراندات العالمية دي ميد ان ايجيبت، فيبقى في فخر للصناعة المصرية. الصناعة المصرية اللي من خلالها بقدر أعرف كل البراندات دي وأعمل كل البراندات دي، اللي جميع المشتركين أو الزائرين اللي بيجوا لي المعرض كلهم بيبقوا مستغربين إن كل الحاجات دي ميد إن إيجيبت. طب إزاي أنا بشتري الحاجات دي بأسعار عالية جدا وبراندات عالية جدا، ولكن هم مش عارفين إن البراندات دي نفسها بتتصنع في مصر ميد إن إيجيبت. فأنا عندي فخر الصناعة في مصر. كل البراندات العالمية بجميع الطرق المتاحة بالنسبة لي بصنعها هنا في مصر. البراندات العالمية زي لاكوست وتومي هيلفيجر وكيلفين كلاين واولد نيفي وميسيس وماسيمو دوتي، البراندات دي بتتصنع في مصر. فيجب دايما ان احنا نبقى فخورين بفخر الصناعة في مصر، لأن المجالات دي أو البراندات دي اللي مصنوعة موجودة هنا في مصر، مصنوعة بأيدي عاملة مصرية ومصنوعة بماتيريال مصري. كل البراندات دي موجودة، زائد ان انا بمتاز بمميزات مختلفة، كمثلا الايجيبشن كوتون، واحدة او يعني من الاقطان المعروفة عالميا ومن اشهرها سمعة عالميا للقطن المصري اللي هو بيساوي البيما كوتون. ولكن احنا عندنا الايجيبشن كوتون ده ماركة عالمية مسجلة، بنصنع منها ملابس السينيهات، بنصنع منها حاجات معينة اصلا في الايجيبشن كوتون. فاحنا مفروض يبقى عندنا برضه فخر القطن المصري فعلا اللي موجود عندنا، فنقدر من خلالها يبقى عندنا قوة تنافسية أخرى، بالإضافة للحاجات الكواليتي العالية جدا اللي هي بتعتمد على القطن المصري، بتعتمد على البيما اللي هو القطن الأمريكي. فإحنا عندنا كل الفرايتيز دي. المصنع إنتاجية اليومية أو الإنتاجية الشهرية بتوصل ل 2 مليون قطعة في الشهر. احنا عندنا حاليا حوالي 5 مصانع موجودين حاليا في الجيزة، موجودين في المنوفية، موجودين في القاهرة، موجودين في المنيا. والمنيا حاليا هي الاستثمارات المتاحة لجيزة واللي احنا دايما بنتوسع فيها. عندنا مصنعين قائمين في المنيا ومصنع آخر موجود في المنيا مع شراكة فيتنامية، بنصنع البافر جاكيت او الووتر بروف جاكيت، لان احنا ما كانش عندنا النو هاو ان احنا نصنع الايتمز ده، لان ايتم كومبليكيتد شويه موجوده عندنا ما تعودناش عليه في الصناعه. فكان عندنا الاستثمار ده في المجال ده في مصنع موجود في المنيا. ودايما احنا بنستقطب المنيا ليه؟ لان المنيا دايما البطاله اللي موجوده فيها نسبتها عاليه جدا، فبيبقى بالنسبه لي الايدي العامله متوفره عن القاهره والجيزه. وبنحاول نكمل استثماراتنا حاليا برضه في مدينة المنيا، لأن المنيا هو فعلا جو مناسب للاستثمار، حتى أن الدولة نفسها بتدعم الاستثمار في المنيا وبتدعم الاستثمار في صعيد مصر عشان تستفيد وتقدر تستقطب أكبر قوة عاملة من العمالة الموجودة هناك. احنا كمان دلوقتي في موضوع السبلاي تشين ادانا فرصه تنافسيه قويه جدا من العملاء، خلى عندنا فيرتيكاليتي وخلى عندنا تكامل فعلا في الشركه، بحيث ان احنا بقى عندنا قوه تنافسيه في الشراء، قوه تنافسيه في البيع، بقى عندنا كل الايتمز اللي موجوده في مكان واحد.
الموضوع ده بالنسبه لنا ادانا قوه فعلا. احنا يعتبر دلوقتي من التوب 15 فاكتوريز اللي موجودين على مستوى مصر في التصدير. احنا بنستقطب سوقين مهمين جدا حاليا دلوقتي من اكبر الاسواق اللي موجوده، السوق الامريكي، وبنصدر لاكثر من 65% من صادراتنا لامريكا، وبنصدر لاوروبا حوالي 30%، والاسواق العربيه والشرق الاوسط هي نسبه ضئيله جدا حوالي 5%. فانا هنا موجود في المعرض ده من خلال ان انا استقطب العملاء من الشرق الاوسط ودول الخليج والاسواق العربيه وافريقيا. فدي فرصه مناسبه بالنسبه لنا ان احنا نكون متواجدين في وسط هذا الصرح العظيم عشان نقدر نتوسع ونزود في الكاستمرز اللي موجوده عندنا، نزود الماتريكس عندنا، ونزود العملاء اللي موجوده في الشركه، ونحاول نوسع كمان فخر الصناعه في مصر ميد ان ايجيبت، لان انا في الاول وفي الاخر لازم يكون عندي فخر الصناعه في مصر. انا عندي كل الامكانيات اللي موجوده هنا، عندي جو مناسب اصلا للاستثمار، عندي جميع الماتيريالز، عندي القطن المصري. فكل العوامل دي مفروض انها تساعد وتديني قوه تنافسيه ان انا اقدر اشحن واصدر للاسواق العالميه.